كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. المهم شحال ما حطيت لكم حتى شي فيديو. مبروك عواشركم. في هذا رمضان الواحد ما كيساليش، راكم عارفين كتكون تماره وهذا ما كنصورش. المهم حتى بديت غادي نعجن، وانا كنت راه ندير هذا الفيديو، علاش لا. المهم غندير هذا المخمر، ندير واحد المخمر كيجي زوين البنات، وكيجي رطب وزوين هكا للسحور خفيف. الحاجة اللي فيها الخميره ما كتضرش، ماشي بحال الملاوي. والمهم هانتوما مع المقادير. انا درت هنايا جوج زلايف ديال ال force، وحده ديال الفينو، ودرت واحد جوج معالق ديال الزيت، واحد شوية د الملحة، ودرت واحد الكاس ديال الحليب بحال هذا. هادو كيجيو بالحليب، كيجيو زوينين هادو بالحليب، كيجيو رطبين وزوينين. وعندي واحد معلقه صغيرة هكا ديال الخميره، تكثروش الخميره هكا ما عامراش، غادي نديروها هنا حيت كيجيو خامرين هادو. ومن بعد غنديرو خميره الحلوة ملي نكون كنديرو كنورقو حتى هي عاود كيجيو منفوخين زوينين. وكنتمنى البنات تجربوهم، ديروهم للسحور زوينين، راه كلشي كيعرف يدير مخمر كلشي. المهم بغيت نشارك معكم وصافي. الواحد ما عندوش الكانه وصافي التصوير وداكشي، راه شحال ما حطيت حتى شي فيديو. وكنتمنى المهم تجربوه وديروه. وهانتوما المهم غنديرو يتعجن في العجانه واحد 10 دقائق ولا، خصو يتعجن مزيان البنات سيرجع زوين. المهم معجون مزيان، عاد ديك الساعة ديروه يرتاح ومن بعد عاد ورقوه. يلا هانتوما مع سميتو مع هذا نديرو في العجانه. هانتوما البنات بديت درتو كيتعجن، وخصني ندير واحد المعلقة ديال العسل. ها هي واحد المعلقة ديال العسل. المهم كيجي محمر داك التحميره فيه. ها هي المهم غادي نديرها هنايا هذا باش كيجيو محمرين وزوينين العسل. هانتوما البنات ها هو من بعد ما حيدتو من العجانه، غادي نخلي لكم الصداع ديال العجانه كتعجن. هانتوما شوفوا كي داير، شوفوا كيف كيبقى، خصو يجي معجون مزيان هكا. المهم غتخليوه يرتاح واحد ربع ساعة حتى 20 دقيقة هكاك يرتاح. ومن بعد ساعة نقسموه كويرات ونورقوه. كيجي زوين البنات، كيجي داك المخمر واعر، كيجي رطب وزوين ما كيضرش في المعدة. ايوا كنتمنى البنات ديروه. ها هو حتى نرجع معكم نكون كنورق دابا، نخليه يرتاح من بعد نرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما ارتاحت لينا العجينة ديالنا، هانتوما درتها هنا. هانتوما كويرات متوسطين، المهم ماشي صغيورين ماشي كبارين. ها غطيهم بالميكا، حطيتهم هكا. وهذه الفينو، هو واحد زلافه المهم ما عمراش الفينو. غنزيد فيها هاد الخماره ديال الحلوة عشان الغرض اللي عندي يجيو خامرين. والمهم هذه فيها 15 غرام، جوج خمارات ديال المغرب صافي. كنديرهم كنخويها هنا وكنبقى نورق بها. انا كنبداو كان تيرتاحوا ليا شوية، حيت انا كنصور بيد وحده ما صلح لياش كيفاش ندير بوحدي. والعصا اللي كنصور به دائما كنقول نشريه وما شريتوش. المهم البنات ها هي هما المخمرات ديالنا، خليتهم يرتاحوا ليا. ومن بعد نرجع معكم غادي ندوب الزبدة وزيت العود. كنخلط انا زيت العود والزبده، هذا غير كنورق به وصافي. هذا هكا ملي كنبغي نطلق به وصافي. ولكن في الطويان كندير زيت العود وكندير شوية الزبدة. المهم حتى الزبدة، المهم اختيارية الزبدة، بغيتو ديروها بغيتو ما ديروهاش، ولكن هي المهم كتجي زوينة، كتعطيك التحميره زوينة. يلا البنات نرجع معكم باش ان شاء الله ملي نكون كنورقهم وصافي نطيبوهم ونوجدوهم للسحور ديالنا. زوينين كيجيو مع الفرماج، مع هكا واخا غير بوحدهم، مع بريد اتاي كيجيو زوينين الصراحة. يلا البنات نرجع معكم. هانتوما البنات شوفوا كيف كيجي تبارك الله ما نفخ. شوف الله، هانتوما شوف، هانتوما نقصوا البوضه. شو داك العسل اللي كنديرو فيه الصراحة كنقصلو باش ما يتحرق لينا شي طيب على خاطرو. هانتوما داك العسل اللي كديرو كيف كيجي فيه محمر زوين. شوفوا. كيجي غزال تبارك الله. شوفوا هذا زوين كيشهي. هاد ال plancha الصراحة زوينه. هانتوما كنهزها، انت هزه لي ربعه، اذا كانوا تزيد وحده اخرى حنا عاد خمسة اللي كتهز. ها هو كنطلق هذه باش نديرها على داك حتى هي باش نسربي دغيا، نحيد عليا. هانتوما صافي كندهنها بالزبيده شوية من الفوق. هانتوما شوفوا شحال زوين، شحال والله الا زوين ورطاب وهشيش. كتخليوه يخمر، خلوه يطيب على خاطرو، كيجي زوين الصراحة. كنصحكم بهذا في السحور، احسن من الملاوي، احسن من داك الملاوي كيكونوا ما خامرينش، كيضروا في المعدة، كيتقلوا، ماشي بحال هذا كيكون خامر. انا درتهم هنا، نتوما غطيتهم كلهم، طلقتهم، خليتهم كي هذا كيخمروا باش منين نديرهم هنايا يكونوا طالقين. ها في ال plancha يكونوا طلقوا. هانتوما شو نقصتلو ال plancha، ما هو كراه تحمر دغيا. هانتوما كيطيب، ها كيجيو بحال الخبيزات هكا، وفي نفس الوقت هانتوما شوف كيمورق. ها شو خامر زوين. دائما نقلبوه قبل ما باش نبدا نصور معاكم، قلبوه قبل ما يتحمر بزاف، قلبوه. هانتوما صافي البنات، هانتوما شفتوا البنات، شوفوا المخمر ديالنا كيفاش جا كيشهي مع العسل اللي بغيتو تقدموه، الزبدة بلديه. المهم ها هي، شوفوا كيفاش جا تبارك الله. هانتوما ما فيش ليدام بزاف، ما بغيتش ندير له سميتو. شوفوا كيف مورق، شوفوا كيفاش داير. هانتوما شوفوا خامر، هذا ما جاش ملاوي، جا مخمر ماشي ملاوي. هانتوما شوفوا سخون كيحرق. هانتوما شوفوا تبارك الله، ما شهيتكم. هانتوما المهم كيجي خامر هذا، هانتوما خمر كيجي واعر هذا في رمضان في السحور هكا تاكلوه كيجي زوين. وكنتمنى تجربوه وديروه. هانتوما كله جا تبارك الله داير محلول. هانتوما شوف كله صافي البنات. كنتمنى تجربوا هاد المخمرات اللي درنا، وتجربوهم ديروهم في هاد شهر رمضان، ودوزوا هاد رمضان ان شاء الله بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. وما تنساونيش البنات من les likes وتبارطاجيو القناة ديالي. المهم ما كاينش المشاهدة، ولكن الحمد لله كنتمنى المهم تكبر القناة وترجع ان شاء الله يشوفوها الناس. حتى انا ما كنحطش الفيديو الصراحة، مبقيتش كنحط، ولكن دابا غنرجع معكم فيديوهات ان شاء الله يا ربي. وكنتمنى المهم ما تنساونيش من like، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي، وصفه واحدة اخرى.